عليكم ورحمة الله وبركاته. أخباركم وأخبار صحتكم؟ يا رب تكونوا قاعدين بصحتكم. معايا الحلقة الأولى من مش فاهمين. الحلقة هتكون طويلة شوية بس هتستمتعوا بيه. تخش على أول حاجة الناس مش فاهماها. صاحبك اللي هو صاحبك يقول لك يا اسطى ويعيش الدور عليه، يقول لك يا اسطى. جدع السواق اللي هو بتاع التاكسي لما يقول له خد الحساب ما يقدرش يقول له يا اسطى. طب ليه؟ فهموني. هو مش فاهم، هو في العيال شغل يقول يا اسطى لصاحبه على كده. نادي اسمه احسن لك، يعني تقول تقول له يا اسطى انت يا اسطى بتاع العربيه مش هتقدر تقول له خد الحساب يا اسطى. وتعالى كمان على اقوى، الحد بص عليك وراح تف تحتيه، قال تف عليك ليه؟ هاخدها بالعقل انت، يعني هو تف تحتيه كان بص عليك انت يبقى خلاص كده تف عليك هو. شوفوا كلام ملوش اي معني. بصوا على الكلام اللي معني. ادينا احذركم. وتدرك كمان على الحالة ديت. قالوا نور تصحى الصبح تفتح الباب وخلك شوية ماء قدام الباب. ليه؟ قال شوية الماء دول هيجيبوا لك خير. ترى الأعمال الصالحة كلها سايبها وده تقول لي شوية الماء اللي هبخهم قدام الباب هيجيبوا لك خير. مش فاهمين. تعالى كمان على الناس مش فاهماه. لما واحد يدعي على التاني يدعي عليه يعني بشر. قال لو حد يقول له قول يا رغيف يا حامي ردي الدعوة تاني. انتوا مش فاهمين صدق يعني ولا ايه؟ انتوا مش فاهمين، اكيد مش فاهمين. الرغيف الحامي مش هيرد الدعوة تاني. الرغيف الحامي هيرد الدعوة تاني. انتوا مش فاهمين. وتيجي كمان على الحاجة اللي الناس مش فاهمها خالص. لما الواحد قال يشرب في الصبح، لا هي مش اسكت عاك. انت شنو ولفت تشرب شاي على الصبح؟ هتقول النهارده راسي وجعاني عشان شربت الشاي. ستي مش فاهم، انت عشان عودت نفسك خلاص يعني هتقول الكلمة دي على طول. يعني نشوف الأقوى ديت. قال لو رشيت مية على واحد يقول لك رش المية عداوة فقر. رش مية عداوي، رش المية عداوي. لا انت بس من هنا هيرش عليك شوية مية هتنتعش. بس هو رش المية مش عداوي. حد يقول لي بس ليه رش المية عداوي تاني امسك في راسه. السلام عليكم. لما اتنين يسلموا على بعضهم وشوفوا بعضهم تاني يروحوا مسلمين على بعض تاني، يقول لك خلاص كتر السلام على القليل المعرفة. كتر السلام على القليل المعرفة، كتر السلام على زود المعرفة. انت الدور دي قلت له اخبارك كيف حالك؟ الدور الثاني قول عامل ايه يا راجل؟ الدور اللي فات شفتك انا وسلمت عليك. كتر السلام عليك يا القليل المعرفة. لا قصدك على زود المعرفة. تابع السواقين المصريين. هو طالع من البيت مشغل قرآن وماشي، وهو معاود يكون مشغل أغاني وخاربها. حتى في الصبح يعني قلبك هيبقى عمران بالإيمان انت وراجع يبقى الشيطان مسيطر عليك. أكيد على الوارد ديت. لما دحش ينفر على واحد يسيبهوش غير الليلة ما يتف عليه 3 تفات. يقول له لا تف على الدحش، يقول لك هو نفر على ليه؟ يقول لك نفرة الحمار يا صح نفرة الحمار هتدب مرض. استفدك انت مش هتعمل حاجة.
تروح اغسلها بشوية مية. تدعي كمان على الناس مش فاهمة، وبالذات الأمهات. يا أم ودنا الغالي، ما تقولش لصاحب الدكان تديش غير ولدي على قد فلوسه. ولدك انت هتبعته له بجنيه وهو يقعد يبكي على حد أكبر من الدنيا. يا ما تديله فلوس 5 جنيه هيعرف يشتري بيه، وعلى صاحب الدكان كده ريح المخ بتاعه. فما تقوليش ادي ولد على قد فلوسه وبعدين تبعتليش غير بجنيه وهو يقعد يبكي. وتاني كمان على قوق الغرب في الصبح اللي الناس مش فاهماه خالص. يعني الغراب عمال يكوك، حد سمعه يقول في قتيل وقع. لا انتوا باين عليكم ايه مش فاهمين وافهموا. قوق الغراب يعني مش حاجة، يعني هو يقوق عادي، يعني ما يقولوش قتيل وقع، مفيش حاجة وقعت أصلا. يعني الغراب لما يكوك عادي، زي الحمارة لما تنهي، زي الكلب لما يهوهو. كمان على حكاية السعداية، لما حد قال يكون شايف يروحوا قايلين ايه ندوبوا سعداية تطلع في الحشيشة، هيت اللي ما عرفهاش يروحوا جايبين يروحوا قاطعينها كده في علامتين، لو طلعت علامة قال لي تبقى بيت، طلعت علامة تانية يبقى ولد. انتوا عايشين في عصر التخاريف ولا مش فاهمين؟ وتاني كمان على أغرب حاجة الناس مش فاهمين. يعني الناس تقول لك كل اللي يعجبك والبس اللي يعجب غيرك. طب ليه ألبس اللي يعجب غيري؟ أنا ألبس اللي هيعجبني أنا بلاد على المقاس، ولا ألبس اللي هيعجب غيري؟ اللي غيري ما فيش حدا عجباه خالص. يعني الحلقة داي في ناس مش هتعجبها، يبقى نعمل اللي يعجبني أنا. كمان لما تقول واحد يا اكنس في الليل، يكون في الليل يعني يقول لك الكنس حرام في الليل، تقول له ليه؟ يقول لك حرام. لا هو بان عليه مش فاهم. اكنس في وقت مش حرام، بس الفيبقان هيقول لك مش حرام الكنس في الليل. يلا كانت معانا آخر حاجة الناس مش فاهماهي في الحلقة دي. إن شاء الله يكون الحلقة عجبتك. على انستغرام هواتي، على الفيسبوك هواتي، على المتابعة لو حبيت